السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيزي الطالب، اقرأ معي هذا البيت: ألا ليت الشباب يعود يوما. ألا ليت الشباب سبق وأن أعربنا هذا البيت إعرابا مفصلا، وقلنا إن الشباب اسم ليت منصوب بالفتح. إذن ألا ليت الشباب يعود يوما، فأخبره. لاحظ، وقلنا إن هذه الفاء هي الفاء السببية، والفعل المضارع أخبره منصوب بأن المضمرة بعد الفاء السببية. فأخبره بما فعل المشيب. الآن سنكتب هذا البيت كتابة عروضية. لاحظ عزيزي الطالب كيف كتبنا هذا البيت كتابة عروضية. ألا ليت الشباب يعود يوما، فأخبره. أشبعنا الضمير الهاء، لأن هذا الضمير هو ضمير متصل بالفعل أخبر، وقبله جاء متحركا نشبعه، فالضمة يتولد عنها الواو كما ترى. فأخبره بما فعل المشيب. ثم نأتي إلى الساكن كما تعودنا. ألا ليت الشباب يعود يوما. التنوين يصدر عنه نون ساكنة. يوما. ثم نأتي إلى هنا. فأخبره بما فعل المشيب. الآن نأتي إلى التقطيع. ألا ليت الشباب يعود يوما، فأخبره بما فعل المشيب. الآن لاحظ معي عزيزي الطالب، عد معي: 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3 4 5 6 7. الحركات والسكنات 7 7. 1 2 3 4 5. لو جمعت هذه الحركات والسكنات 7 و7 و5، فالمجموع سيكون 19 حركة وسكنة. هذا في الصدر، في صدر البيت، في الصدر. الآن إلى العجز. 1 2 3 4 7، وهنا 7، وهنا 5، كذلك الأمر. المجموع سيكون في العجز 19 حركة وسكنة في العجز. هذا البيت نظم على بحر الوافر التام. عندما يكون الصدر فيه 19 سكنة حركة وسكنة، وكذلك في العجز، فهو من البحر الوافر التام. الآن 1 2 3. 1 2. نقول هنا مفاعلة جاءت ساكنة، الخامس ساكن. مفاعلة، هذه التفعيلة صحيحة، وهذه فيها جوازات. جائز أن نقول مفاعلة نسكن الخامس المتحرك. وفعول، هذه التفعيلة تبقى ثابتة لا يطرأ عليها تغيير بتاتا. الآن نأتي إلى العجز. 7
فأخبره فأخبره. هنا مفاعلة صحيحة، وهنا مفاعلة صحيحة، وهنا فعول. نقول نظم هذا البيت على بحر الوافر التام. الروي طبعا هو الحرف الأخير المتحرك في أصل البيت، ها هو الباء المضمومة. القافية ها هي القافية، وهي شي بو، وزنه شي بو. إذن هذا البيت نظم على البحر الوافر، الروي الباء المضمومة، القافية شيبو، والقافية في بحر الوافر التام لا تتغير، شحطة سكون شحطة سكون، أو حركة سكون حركة سكون.